السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. النقيب أبو درع والقاصوي البارت الثالث عشر. لو جيت مددت مفرشي غطيت راسي وقصيت بالبكي. والله اليوم خديتي عدها لسان كان صاحت الله أكبر من دموعك ما يخلصن. دخلت نسرين وهي شافتني صدمت كنت أبكي بحرقة قلب. نسرين اسم الله بحماش بيش لجونة توج كل شي ما بيج. لجين عبرة خانقتني ما أقدر أحكي لها. جاوبتها وقوة تطلع الكلمة مني. قلت لها باجي بعدين أحكي لك. عافتني وطلعت بعد ما حاولت تعرف ايش بيه وليش ابكي. الليل ما طلعت يمهم ابد. دخلت ام حسين قالت تطلعي يمنا. جاوبتها عندي امتحان صعب. وقلت العصر ما اشتهي بس اكل. كنت احكي وياها وفاتحة كتابي ومدنقة ما ابي تنتبه لعيوني المنفوخة من كثر البكي. صارت الساعة بالعشرة بالليل. اخذ بجامة وبلوز اريد اسبح بالشتاء. احب اسبح بالليل وانام. اخذتهن ورحت للحمام. سبع طلعت ميتة برد وغرفتي ما بيها صوبة ارضية. صوبتها جدارية معلقة بالحائط بس اكو صوبة ندفه عليها بالغرفة نقعد بيها. فتحت الباب ودخلت شغلتها وقعدت اتدفه عليها. نشفت شعري ومشطته وسويت الضفيرة ما بيها حيل اجففها بالكسوة. لبست كبوس مال التراك وطفيت الصوبة وردت اطلع. صار بوجهي علي من شافني ظل يباوع بوجهي. اتغضب مني وانا احس قلبي دقات صارت تركض. صرت ما اعرف شو احس اتجاهها من يفشني اكرهه ومن يتهم بيه احبه. صار قريب مني غريب كلش. انا برفع راسي اباوع له هو ما نزل عينه مني. رفع ايده وغضبها من عيوني وحكى بصوت هادئ علي اشبيهن عيونك. لجين دنا قلت له ما به شي على اساس هو ما يدري اشبيهن. حكيته بقلبي. درت وجهي عنه وتوجهت لغرفتي وعفته واقفة مكاني متفاجئ بي أول مرة أتجاهله وأتركه ورايه. مرت الأيام وأنا كلامي وياه على قد السؤال والجواب. حتى من يقرهني أبقى مدنقة وعيني بكتابي. مرات أشوف اهتمامه واضح ومرات أقول ليش يكرهني وهيك يعاملني. مرت الأيام والأشهر. صارت امتحانات آخر سنة غريبة وكنت ليل نهار أقرأ بغرفتي. نسرين تغريني. طلعت المطبخ لأن جوعانة. سويت لفة جبن وصبيت لي كوب شاي. طلعت من المطبخ صار علي بوجهي نازل من غرفته. كملت طريقي للغرفة بدون ما باوله. علي انتظري لجي نعم عمو. علي جيبي كتاب الرياضيات والحقيني بالاستقبال. أقريش لجي شكرا عمو ما عندي شي مو فاهمته. باجي نسرين غرفتني. قبل ما ينطق بكلمة دخلت الغرفة سديت الباب. لو منتبه علي كان أكثر. كان كشفني وشاف إيدي شلون يبشفن من الارتباك. بدأت الامتحان وقبيت غابة تنتهي وصار آخر يوم نمتحن بيه. ما صدقت انتهيت سنة. بعد طول ذيك الفترة حمزة أخوه ودق صار هو يجيبها ويرجعها للمدرسة ومن ينزل لازم يسلم ويعرض خدماته توصيلي للبيت كالعادة. كنت أرفض بكل أدب وأتشكر منه بس عيوني كانت دوم تراقبني. حتى ودق تلمح لإعجاب أخوها بيه بس كنت أسوي نفسي مغلسة عنها. أنا طلعت بدرسين أعفاء بالإسلامية والعربي بس الرياضيات صح مجاوبة بس مو كلش. أكو أسئلة كانت حيل صعبة ما قدرت أحلها بالشكل الصحيح. ودق ما مصدقة اليوم آخر امتحان بس أوصل للبيت أنام على وجهه وأحط المسدس يم راسي واللي يحكي وياي ويقعدني أهف بالطلقة وأضحك. أنا فرحان عكس ناس اليوم ضايجين لأن أبد بعد ما أشوف الحب 3 أشهر. لجين كانت تحكي وتأشر بعيونها على أخوها. نزل من سيارته والوجه معقوج متوجه علينا. التفتت اللي هو دق قلت لها انتي متجوزين من سوالفك. سلم علينا حمزة بس طول هالفترة أنا متجاهل لنظراتي وحتى ودق من تحكي بإعجاب أخوها اللي غير الموضوع بسرعة. رجعت البيت تعبانة ونعسانة لأن ما شابع نوم. أقعد من الفجر أراجع الامتحان ودخلت تفاجأت بوجود شيماء. كانت لابسة السترج الأسود وبديه من فوق حصر ومتجوة شوية بعرض هم أسود لأن حزنانة على أبوها. عمتي ونسرين قاعدات يمها بالمطبخ. نسرين تبل الدجاجة حتى تشويها وأم حسين تلقط الخضروات. قلت السلام عليكم فتحت الثلاجة حتى أشرب ماي بس شيماء ما رد السلام وتباوع لي صفح. نسرين ها بشوي شوش بامتحان اليوم. لجين زينة بس مو كلش يعني ما بجاوبه. شيماء أضحك هذا الطول كله والكشرة كلها وانتي بصف أول. اللي يشوفك عبالك انتي المدرسة. لجين قبل ما أجاوب حكت نسرين شفتي بيه بالله شلون تخبل عبالك عمرها 18 سنة. والله صرت أخافا عليها من العين وبعدين هي بعدها صغيرة مو مثلنا أنا وياك اللي يشوفنا يقول عجايز. لجين قوة أكتر من ضحكتي. نسرين نزلتها بأدب. شيماء يا أخيه
يا خايبة احكي على روحك انت العجوز، ما تشوفيني كني العافية. ليش علي اختارني؟ غير واعية ومثقفة بعمره، افهمه مو على زعاطية هالوقت. نسوي ولك خير ما تسكتين، خاف شفتي روحك انتي الخطبتي، ترى اكو معلمات وياي بعمرك الهسه بعدهن بدون زواج. يقولون فاتنا القطار لا لان ننزلم، صارت تدور صغار بالعمر، يقولون انبهرنا نربيها على ايدنا. شيماء وش بيش تردين تاكليني؟ ترى ما حكينا شي، ويمكن معلمات اللي وياك وجهن يخلي الخطابة تشبل. شنو انا كومنت ناس خطبوني قبل علي؟ نسرين ادري، بس اتذكر اخر واحد خطبك قالوا مرته ميتة وعنده 4 اطفال صغار ويريد مرة تربي اطفاله لجين. وعلي عبالك سينما؟ شيماء صارت تتفرفح تشيل روحها وترقعها، ونسرين هاد كلش وكله قنبلة تشمرها على شيماء اشكبرها. اخر شي ام حسين مشافة بنت حماتها راح تنفجر، حبت تهدي جو المشحون. ام حسين قال ليش خاله شيومه ابوه صار له 7 اشهر متوفى، ما بقى شي دورة السنة حتى يتم الزواج. حتى ترحين انتي وعلي تختار غرفة الاخشاب مالتكم لجين، يعني بعد 5 اشهر على زواج علي. ما اعرف ليش ضجت، احسه خلص حتى هو راح يعوفني ويتخلى عني. شيماء بس سمعت كلام ام حسين نست البهذلة لقيت لها من اكلتها من نسرين، والضحكة صارت من الاذن للاذن ابدها. هسه تعبس عفتهم وقمت ابدل ملابسي واسبح. دخلت الغرفة، فتحت الكنتور، طلعت الدشداشة الحمراء ودلعتها مال الصدر مربعة، اخذتها ودخلت الحمام. سبحت وطلعت شسوت شعري وسويته ديل حصان هو طويل. خليت الشال على متني وطلعت، لان حسين وعلي بعدهم مو وقت رجعتهم للبيت. شيماء شافتني اكلتني بعيونها، يمكن لو يطيح بيدها تقتلني. نسوين عمش طالعة، هو كل من لبس الأحمر لاقى له اللون، ياكل ويشرب وياش يخبل عليك. شو تعالي لا أحسدك؟ لجين غضبتني منها نسوين، خلت أصبعها بحلقها ومسحت قصتي، تقول هاي تقاليد بيتي من يعجبها شي هيك شي تسوي، تقول تورد العين. بقلبي أقول خرب عرضك نسوين وراح تجلط البيت. طلعت صوت، طلعت طوس صغار وبديت أوزع بهن الطبشة واللبن. انفتح الباب ودخل علي، من شافني عينه وقت علي، وهو بعده لازم يدة الباب واقف، ما انتبه أصلا الوجود. شيماء رجعت دنقت وتتجاهلت الوجود تماما، وشيماء بسرعة راحت يمه سلمت علي وباستها بخده. تعمدت تسوي هالحركات قدامي عود تشوفني، ترى أنا مرته مو انتي. دخل محمد شايل بيد الموبايل، أبوه قال اجا بابا. خليت الحجاب على راسي، كملت باقي التحضيرات. مدين دي السفرة، مدينا السفرة ودخلنا الغدا وقعد قعدنا نتغدى سوا. ام حسين اكله اقول لك يمه علي ادري عندك دوام ومشغول، بس ترى لو جايين هم خطيه من جتنا لحد هسه، لحد الان صار لها 10 اشهر وهي لا طالعه ولا ماشيه غير بس المدرسه وترجع. اخذها زورها طلعها تفتر تشوف خلق الله. النهار كله مقابله وجهي وقاعده لا طالعه ولا ماشيه. علي صار حجيه تدليني انتي وياها، هم انتو طلبتوا مني وانا رفضت. ام حسين ادري بيك يما ما تقصر، بس هي تشوفك تجي تعبان وحسين ياخذ النهار ويبدأ الليل، يجي له ساعة ويبدأ الشغلة، وهي من تشوفهم تعبانين تستحي تطلب منكم، وهي ما هي خلصت الامتحانات اريدها تطلع حتى تغير نفسيتها. لو جاي استحيت من كلام ام حسين، وانا مو من النوع اللي احب الطلعة والفضة، يعني عادي ما احكي بهذا الشيء. علي باكر حضروا نفسكم، نطلع الفجر نزور الامام الحسين عليه السلام، وهم وين ما تبدون اخذكم وانا بخدمتكم. لجين فرحت بكلامه، عبالي يرفض ويتحجج بالدوام. قلت له محتاجة ازور، كنت محتاجة ازور ابا عبد الله فدوى اسمه. شيماء يعني بيش الساعة وقت موبايلي حتى اقعد من وقت اجهز نفسي. لجين كنا ظلينا صافنين عليها حشفة روحها ويانا، هو ما حد عزمها من كيفها عزمت نفسها. علي بعد صلاة الفجر نطلع لين ورانا طريق طويل. لجين نسرين طلبت مني وحكت بصوت ناصي بس انا اسمعها. نسرين حشفت روحها مسح الشوربة. لجين عادي خلي تروح وشعري بها غير خطيبته ولازم تروح ويانا. نسرين تدرين لجين مرات اتمنى ادفرج لو انطيج طربة على دماغك هذا المحجة. ولجين ما قدرت اتحمل وضحكت، الكل انتبه علينا انا ونسرين. علي ضحكونا وياكم. نسرين لاخويا سالفة بيناتنا على الامتحان. لجين نسرين تكسر وتجبر، جاوبت علي وهي تمت. حسين انا هم مطلوب اجازة حتى اروح سيارتين لان الوحدة ما تكفي حتى تاخذون راحتكم بالطريق. علي اي والله يا بيت من زمان ما طالعين سفرة سوا. لجين وقت
موبايلي حتى أقعد أحضر روحي وما أعطلهم. فزيت الفجر على صوت المنبه، قعدت بسرعة، غسلت ووضيت حتى أبقى على طهارة من أوصل للإمام. لبست البنطلون الأسود والقميص النيلي وحجابه بلونهن وعباية راس، لأن العباية الإسلامية ما يخلونا نفوت بها للإمام. طلعت شفت الكل جاهز، نسرين مسوي لفات الكباب وتخلي بيهن بالحافظة، أخاف نجوع بالطبيخ. نسرين لجونة خدرت الشاي ويمج قشطة وجبن، اقعدي تريقي قبل ما نطلع. لجين بسرعة شربت الاستكان وقلت نص لفة. ونسرين اتصيح منو يركض وراك، اكلي براحتك. كملت طلعت ويا ام حسين ونسرين واطفالها، ولقينا حسين علي مشاغلين سياراتهم منتظرينه. نزل علي وقال حجي تعي انتي ولجين قاعدين يمي، ونسرين هي وجهالها ويا رجلها. لجين ما بدت اصعد وياه واتحمل شيماء طول الطريق. هو ربع ساعة ما اتحمل وجودها وكلامها الغثيث، النوبة قابلها طول الطريق. التفتت نسرين قلت لها باجي تدرين ما اقدر افارقك، انا اصعد يمك بالسيارة. رحت وقفت يم نسرين. نسرين قالت والله انا كيف تجين وياي بعد احسن. وحسين يضحك ويقولها عود. قلت الطريق طويل واتغزل بمرتي وحدنا، حطيتيها بنصنا وقطعتي علي الهوى. نسرين اضحك مقابلتك النهار كله وكل رومانسية ما شافتها منك، تريد تمور بس بالسيارة واحنا رايحين الزور. لو جاين علي بقواقف متفاجئ بتصرفي، عقد حواجبه بسرعة شغل السيارة شخطها قدامنا. حسين ايش بيه هذا، قلب الخلقة من قبشة غير ينتظر نطلع سوا. نسوين خاف متوازي على شيماء خانم. لو جاين حرك السيارة حسين وقالها حسين إلك ونا وش بيش تحكيها من ورا خشمك. نسيفد ولا تخليني أتحمل ذنب من الفجر. غير موضوعها. لجين حسين اتصل بعلي فهمه ينتظرنا بالشارع الغريب على بيت شيماء. راح يجيبها ويجي. شفنا ضوء سيارته ما شفنا من بعيد، وحسين اتحرك بينا. الشمس بدأت تطلع، صار دنيا الصبح. أباوع السيارة ساعة بس ب8 الصبح. علي يمشي ورانا، وصلنا قريب الإمام بس لازم نمشي مسافة حتى نوصل له. ننزل بقرار قريب، عفنا السيارة وعلي هم كذلك بس مبين من وجهه مقدم. ما شافني منتبه وانت على وجهه، خزمني قفل السيارة وجاي يمشي قدامنا ويا حسين واحنا النسوان كنا نمشي وراهم. شو شيماء بسرعة مشت قدامنا، لزمت ايده وهو يمشي، بس هو بسرعة سحب ايده منها وقالها عيب منا ناس رجع يمشي ويا امي. نسرين يا خراشي يا قاعد شقيه بالعيني يا فشلته. جاين حجتها بصوت ناصي حتى حلقها ما يتحرك. والله عدها سوالف تخرب ضحك. أباوع شيماء الوجه طبعا أحمر من الفشلة. والله سيادة نقيب بالفشلات ما حد يلحقه. اسأل مجرب ولا تسأل حكيم. أضحك. صارت المنامة قدامي ورايا تهف من بعيد. صرت أباوع لها وأحكي بقلبي بس دموعي تجري. قلت له دخيلك يا سيدي ومولاي، أنا أبا عبد الله، أنا يتيمة من أيتام أبو الحسن علي، وجايتك اليوم أريدك تريح بالي. والله يا سيدي ما نايمة ولا شايفة النوم بالليل، أتمنى أنام بدون ما يمر ببالي كابوس موت أهلي وقعد مرعومة. سيدي أبا عبد الله أنا تعبانة بحياتي وأحس أن روحي راح أتخبل من شدة مصيبتي، ساعدني بجاهك عندي رب العالمين. أمشي عليك أبوك أبو الحسن وحلفك بضلع أمك الزهرة عليهم السلام. كنت تحكي بعبر دموع كأنه ماكو أحد قدامي. عبالك جاي أشوف الإمام وواقف ويسمعني من أحكي وياه. دخلنا للتفتيش وبعدين دخلنا الحضرة. أباوع الشباك صاير ازدحام، ناس فوق ناس. باوعت الشباك بنظرة يتيم وقلت له سيدي معتني عني من طريق طويل، صدق أوصل يمك ما ألوح شباكك وأطلب أمرادي. صار مدافع قوي. قلت اختنق لأن هواي ناس بس ما لقيت روحي غير حاضنة الشباك. جابني وش وصلني لهنا ما أدري. فوتت أصابعي بالشباك حضنته وبجيت بقهر وصحت بصوت مخنوق سيدي جابيت الدنيا علي، أخذت مني كل شي حلو من صغري. صرت أحسد اللي عندها أهل وتحكي بيهم سيدي من دون البحلي أنا مهضومة ودموعي من يوم ما فقدتهم ما نشفت. حسيت مرة دنقت علمتوني على كيف وقالت إن شاء الله انطاش مرادك بنتي. نفس الدفعة اجتني لحد ما صرت بعيدة عن الشباك. أحس روحي هدأت وارتاحيت كأنه ماي بارد نزل على قلبي. عدلت حجابي وعباتي اتبهذلن من المدافع وكان انتبه ايدي بيها
شخط لون برتقالي خفيف صافه بيدي ما اعرف منين اجاني هذا اللون. ام حسين صابت بصفي وقالت مقبولة الزيارة. سليتها على الصبغ اللي بايدي وهي بسرعة صلت على محمد وقالت هاي حنة من حنة الزهراء عليها السلام ان شاء الله انطاش من غدك وبالسجاد. النسوة من سمعت ام حسين تحكي اجت يمي يشوفن ايدي ويصلن على محمد. ام حسين تعالي يمه خلي نسأل القوام مال الحضرة. وفعلا ما شافها السيد قال هاي كرامات اهل البيت وهاي مو اول مرة تصير. هواي ناس تجي تطلب مراد وتطلع بيدها حنة. طول ما هم يحجون انا احس ان روحي تلجت وبردت وايديا ترجف خوف ما ادري خشوع ما ادري برد ما ادري بشي. كل اللي اعرفه الجو مو بارد وانا ارعش. كملنا الزيارة وطلعنا المكان اللي اتفقنا نتجمع من نكمل. لقينا حسين وعلي محمد ينتظرون. انا لازمة ايدي وصافنا عليها ونسبين لازمة عباتي خافت ايه منهم. وصلنا يمهم ام حسين حكت لهم الصاب. شيماء قالت شنو السالفة حتى تيش حنتيش يوم عودين اكيد ايدها مصبوغة بشي وهي مو منتبهة. نسرين انا متأكدة هاي حنة لان لجين يتيمة وفقيرة وما عدا خباثة وحقد. حسيت ايد انحطت على راسي. انتبه له قال علي. كان علي شبيش عمو ليش ترجفين شنو بردانه. لجين هزيت راسي بمعنى لا ولزمت ايد نسرين. حسين خلينا نتغدى وبعدين نشوف المحلات. خاف تردون تشترون شي. دخلنا المطعم نتغدى بس انا كل شوية باوع على ايدي. ام حسين نتغدى بنتي لا تصفنين. لجين كملنا الغدا وطلعنا كنا نمشي سوا. شيماء ولا عبالك تفشلت من اجينا. رجعت طلبت من علي وكل شوية تشوف شغلة تقول لي ناخذها نحطها بغرفتنا الحلوة. كانت تحكي بصوت عالي نسرين لجونا شنو بنفسك اشتري امانة الله لا تستحين ابد وليش خلينا ندلل عليهم اليوم. لجين ابتسمت الها قلت لها لا باجي كل شي ما محتاجه انتم ما مقصرين عني بشي. علي وقف التفت لي ورجع يمشي باتجاهي مد ايده على محفظته طلعها وطلع فلوس 100,000 انطاني قال اشتري تبديله. قلت له مشكور عمو ما اريد. نسرين مشافتني رفضت الفلوس اخذتهن من ايده وقالت عوف اخوي انا اشتري لها. وصدق هي اختارت لي تراكات 2 وجنطة وبنطلون وقميص وكملت باقي الفلوس منها. صارت شنو تشوف شي بناتي ويعجبها تركض تشتري الي. مرات اشوفها تهتم بيه اكثر من بنتها. بعد ما كملنا صارت الساعة 3 العصر. حسين قال هم يلا نرجع ورانا الطريق. وهم رجعت صعدت ويا نسرين. كل شوية علي يصير بصفنا يباوع لي ويرجع يكمل طريقه. وصلنا للبيت بالليل وكنا كلش تعبانين. شيماء راح علي وامه يوصلوها لأهلها وانا ونسرين بدلنا وصلينا صلينا عشاء علي وصبينا العشاء. علي اشترى جاهز انتظرناهم يرجعون حتى نتعشى سوا. رجعوا هو وام حسين صعد لغرفته وقال انتم تعشوا انا مو جوعان. كملنا وصلنا للماعين انا ونسرين بس رجلينا خيوط من التعب ما صدقنا نكمل وكل من يروح لغرفته ينام. وبيومها نمت ولأول مرة بعد وفاة اهلي انام بدون ما افزن. ما صحيت غير ساعة 10 الصبح. مرت الايام ورجع علي يهتم بي اكثر من اللازم. دائما ينطي امه فلوس يقلها لا تخليها تحتاج شي. ومن يرجع من الدوام يوميا لازم يجيب ويا علاقتين حلويات ونسات العصاية واحدة الي والثانية جهال نسرين. مرات نشوف الاهتمام والتعامل تصرفات مو شرط الشخص المقابلك يبين لك اهتمامك بالمشترى والطلعة. يوم بعد يوم صرت اتعلق بعلي اكثر والاكيد حبيته مو بس تعلقت بيه. فكرة يتزوج شيماء ويهتم بها يعوفني تبع. بنهاية الفكرة صرت أريده إلي وبس ما أتخيل حياتي بدون علي. مرات أشوفها من نظراته يبادلني نفس المشاعر مرات يبين عكس هالشي. انتهت العطلة وراح يبدي الدوام وهاي السنة عمري صار 16 وانتقلت مرحلة جديدة. صرت ثاني وتوصل درجاتي كلها عالية بس الرياضيات 58 كنت فرحان. المهم نجحت بعد شهرين زواج علي وأهله فرحانين بس أنا كنت أموت من القهر. والشخص الوحيد اللي يحس بيه نسرين لأن كشفتني من نظراتي لعلي. بنت أم حسين تجهيز غرفة بنها وما سألت علي على غرفة الأخشاب. علي بكيفك حجية انتي وأبو كوثر روحوا اشتروها. أم حسين يا يمه هو منو العريس انت لو حسين فشلة من عمتك. لازم انت وشيماء تروحون تختارون الغرفة انت ومرتك تنامون مو احنا.
لجين تمرضت ونمت بالفراش، حرارتي ارتفعت. دخلت نسرين قالت قومي حتى ناخذك مستشفى، وجهك أحمر من السخونة. جاوبتها والدمع بطرف عيني. قلت لها باجي خايفة يتزوج وبعد ما يهتم بي، المشكلة بديت أحبه لين أحبه ما أتحمل فكرة زواجه. ما عندي أحد غير عاد شي، ما عندها أم واخوان واهل، بس انا منو الي. خليت راسي بحضنها وصرت ابكي بحرقة. نسرين لا تحكين هيجي يا عمري، تدرين والله لو ما عمتي خطبت شيماء العلي مستحيل يفكر بالزواج. ترى هو ما فرحانة بعرسه ودوم ضايج ومهموم. ترى هو سمع بيش مريضة ودزني عليك، قال خلي اخذها للمستشفى اللي جاي ما اروح باجي كل شي ما بيه. نسرين وهاي السخونة شنو اللي جايين؟ اذا حسيت نفسي دهورت حالتي انا بلساني اطيب منهم وتاخذوني للدكتور، بس هسه كل شي ما بيه. عافتني وطلعت، بس احس روحي قوة افتح عيوني. بعد ما تزوج وهيك صارت حالتي. لعد من يتزوج شي يصير بيه. دفعت الغطا واستندت على الحائط. الدوخة لازمتني. باوعت الساعة كانت 12 في الليل. صعدت الطابق الثاني وقفت قبال الباب عرفته. دقيت الباب وانتشيت بظهري على الحائط. ما اقدر اوقف. انفتح الباب وكان لابس بيجامة وفاني. لما شافني تسعت عيونه متفاجئ. علي لجيني صعدت وجهك احمر بعدك مسخنة. لجين بقيت ابواب بعيونه. ما لقيت نفسي غير شامر روحي بحضنه. خايفة يعوفني. حاوطني باثنين ايديه بقوة وانا دافنه وجهي بصدره وابكي. رفعت راسي الى باوعت له بنظرة قهر وحزن. قلت له علي احبك.